سلام البنات، واش راكم؟ لاباس؟ غاية الحمد لله. غادي نشارككم عشايه، ندير لهم اليوم الشوربة. غادي نوريكم هنايا درت شوية لحم، هنا شوية لحم غنمي مع ال dinde، نوريكم شوية غنمي مع ال dinde، الخضرة، الحمص، البصل، les épices، الحرور، الكمون، الكركم. البنات ديروا خدموا بالكركم، الكركم مليح بزاف للصحة لولادكم، ومليح البوصفير الكركم، والله لا مليح البوصفير. خليه يتقلاو مليح غاية غاية، وغادي نديرهم الماء غالي. هنا نوجد الشوربة، عندي الشوربة بزاف، ها عندي الشوربة منها غير شوية، خليه يتقلى هكا مليح غاية غاية. وحده كي تكون يدير في حشا ولا فطور تراقبه، ما تخليهش حتى ينحرق وتروح تنسى روحها، لازم تكون معاه واقفة. غادي لكم البنات هذا ما تنساوش، هذا شروه صحاب العيد، هذا مليح ديريه فيه اللحم وديريه في الكوشة، طفي طيب لك زبدة تمتم كيما الشي، حنا نقولوا كالشي، ديري في الكوشة، ديري عمري هنا، ديري لها les épices، ديري لها كاع صوالحه، وحشية هنا في sachet تاعو، ديري في الكوشة، يخرج علامة، يخرج بنين طري غاية. ثاني غادي نشارك معاكم واحد الحاجة مليحة نديروها نهار العيد، ماشي العيد قبل العيد، حنا نقولوا بالنهار. la teinte البنات، هذه la teinte اللي عندهم الشيب في شعرهم، الشيب شوفوا الشيب يكون la couleur تاع شعرهم مخلطه orange، مخلطه. المهم بكم هادي انا نسيها ونديرها. هذا في لوغيات نحوس على الرقم، نديرو في لوغيات رقم 20، نديرو رقم 20، نديرو نصها ونزيدو رقم 3، رقم 3، رقم 2، رقم 2، ديروا نص نص ووحده l'oxydant في رقم 20. وحده الشيبة ما تقعدلكش، الشيب يروح لك كاع، يولي شعرك كاع نفس اللون. قعدي 20 دقيقة، 20 دقيقة ولا 30 دقيقة في شعرك وغسليه. كنت تبغي ديري اي la couleur فوق هذه la teinte تخرج لك نيشان، تبغي ديري les mèches، تخدمي اي la couleur تبغيها ديري فوق هذه la teinte تخرج لك هبال وصاي. الانسان لازم مرة على مرة يتهلا في روحه، ما يخليش الشي في شعره. هاي البنات باش تتعقدوا. وزيد غادي ندير الفول، جاب لي تاني الفول غادي نقطعه، يا نفوراه يا نغليه، نديره فوق شغل سلاطه حنا نقولوا. ودرك نوجد المحامي، نقلي الخضرة تاعي، نخليها طيب الخضرة كاع والحمص طيبو. ونسيت انا غادي ندير شوية حمص نديرها هي يتنفخ، نزيد شوية الغاز، نقص الغاز، نزيد الغاز دوك تغلى، خليها طيب غاية. بعد نرمي غير شوية شوربة، مش باغية نخليها تزيد. غدوه نصوم، غدوه ان شاء الله، غدوه ان شاء الله كاع غادي نصومو، كاع تصومو بالصحة والستر. عواشركم مبروكه، وصيامكم ان شاء الله يتقبل صيامكم، ان شاء الله يتقبل صيامكم يا بنات.